السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ يوم جديد، روتين جديد. قلنا نفطر الأول، بعد كده نقوم نشوف روتيننا إن شاء الله وناخد العلاج بتاعي، وبعد كده نبقى نقوم نشوف ورانا ايه كده. احنا قلنا النهارده نعمل سندوتشات، فاحنا جايبين عيش ابيض تاكل فول ولا طعميه؟ لا فول بالصلصه. لا فطار النهارده نولوجي بس، الباقيين نايمين مش موجودين اساسا يعني معانا. يبقى لك عشان بص ماشي. لما تاكل لازم نطلع من طعمية، نحط شوية سلطة، نجيب السلطة كده ناشفة ونحطها. نعمل احنا السندوتشات بدل ما نجيبها من بره، بنجيب احنا ونعمل السندوتشات، نظرا ان احنا مش قادرين نوقف يعني. فوق الليمون جميل، انا خطير. بص لازمني بعد كده نقوم بقى نشوف هنعمل ايه. وقفة حلوة. خلصنا فطار، نشرب كوباية الشاي ونشوف ورانا ايه تاني. هننزل بقى مشاورنا، هنشوف ورانا ايه، هنعمل ايه تاني، هنجيب ايه. خليكم معايا في الروتين اليومي النهارده. خلاص مش قادرة. لا عايزة اشرب يا كفرة. عايزة اشرب يا كفرة. ايه الكوباية دي اللي انتوا جايبينها؟ انا بطلع في الروح مش قادرة. لسه جايه من الجمعيه ومش قادره والله، بموت وانت رايحه جايبالي كوبايه ميه كوستبان. برضه تاني. انا اقوم احط بقي في كل ما انا وارتاح. 150 فرحضنا في الجمعيه برود تام. ناس رخمة. ولهوي كان عندهم جرد، مش قادره بجد، مش قادره انا حتى مش قادره اطلع كلمه مش قادره. بيضحكوا عليا فاكرين عادي. انا مش قادره، بطني مشدوده شده بنتي. لسه شويه. انا كل يوم بولد. خلاص نرتب بقى حاجتنا، ندخلها المطبخ ونشيلها ونشوف بقيه الروتين بتاعنا هنعمل ايه، هنروح فين تاني. احنا رايحين النهارده معزومين على الغدا بره عند بكيزه، يعني هي مريحانا النهارده من الاكل، وما نشوف عملنا اكل عدل ولا زي وشها، ونشوف. مش قادره خلاص. وهو ده بقى الحاجة اللي ماما جابتها من الجمعية. جابت كيسين شعرية المطبخ، وجابت اسمه ايه، كيسين مكرونة اقلام. الكيس التاني اهو. مش عارفة بقى اجيب لكم كيسين المكرونة الاسباجيتي. جابت كيسين منهم، كله من المطبخ. وجابت كيس ملح ده. جابت 6 ازايز زيت و6 اكياس سكر. هو ده بقى الحاجة اللي ماما جابتها. احنا اهو نزلنا هنمشي. احنا نزلنا اهو يا جماعه، ركبنا التوك توك احنا ونورا. عيال سلام. هنروح لبكيزه هنا، هنعمل على بتاع دوت مقلب في بكيزه النهارده. ماشي خليكم مشتركين معايا في المقلب. استنونا بقى، استنونا. بصوا الطريق اهو ماشيين.
والله راكبين توك توك طراوه. حلو. بس شحني انا وعيالي ويعني وكمان نور، انا سايبه نص عيالها في البيت. كنا نرقب بحالها شويه في النهارده. نروح بقى معزومين بره يا جدعان، اخيرا نخرج من البيت. هنروح نعمل لها قلق هناك دلوقتي. لا انا كده هناكل كلها. نعمل قلق دي كل شويه عامله لي قلق بابنها. يا بقول لها يا بنتي ارحميني بقى، ارحميني بابنك دوت. يلا اما نروح هناك نشوف هنعمل ايه ونغطت عليها ازاي ونسمح عليها ازاي. يعني النهارده يوم غداتها. النهارده احنا رايحين على السفر. مش هي اللي قالت لنا تعالوا حبايبي اخواتي. تعالوا يا اخواتي احنا رايحين لها. بس لا وهتعمل ايه بقى؟ اخواتها جايين لها. يلا نروح بقى كده البنات. تركيز اهو الحمد لله وصلنا بالسلامة. كان سفر يا جدعان، دي مش بعدينا بكتير. ماشي التمرين اهو. ده بقيت الروتين بتاعي كده بتاع النهارده وخلاص هختمه. نبدأ فيديو تاني هقول لكم بقى في اول فيديو